شايف الاداء اللي بيقدمه انبي ده قدام الزمالك؟ او لعيبه الاهلي ما بتقدمش ربع الاداء اللي بيقدمه لعيبه، لا هم في نفس الكواليتي ولا هم في نفس القيمه التسويقيه ولا هم في نفس المرتبات ولا حتى ربع مرتباتهم. يعني اداء انبي اللي بيلعب بيه قدام الزمالك ده والله العظيم لعيبه الاهلي ما جابوا ربع الروح اللي عند اللعيبه بتاعت انبي دي. يعني تخيل انت ان انبي ده لا ليه ناقه ولا جمل من الماتش، هو كل هدفه حاجه واحده بس، فريق غلبان عايز يبعد عن المرحله بتاعه الهبوط، عايز يبقى في السبعه الكبار ويبعد ويريح دماغهم بدري بدري عن مرحله الهبوط ويصعد يلعب مع السبعه اللي فوق، ويمكن لو لها لمست معاه شويه ممكن يلعب ثالث ورابع يروح كونفدراليه بتاعت. تخيل انت بقى النادي الاهلي ولاعيبه النادي الاهلي اللي المفروض بيلعبوا على البطوله واللي عايزين يروحوا يلعبوا دوري الابطال ويحاولوا المجد ويروحوا يلعبوا كاس عالم انديه، ما عندهمش ربع الروح اللي عند لعيبه انبي دي. تاني حاجه بقى، انا هديك مثال من لقطه في نهايه الشوط الاول، مثال بسيط قوي، حاجه بربع جنيه والله العظيم، بربع جنيه تبين الروح عند لعيبه الاهلي فين والروح عند لعيبه انبي فين مثلا، او باقي الفرق. والله يعني اقل فريق عنده روح في اللعيبه بتاعته هو النادي الاهلي. حاجه بسيطه قوي، في اخر دقيقه في الماتش الكوره اتلعبت ناحيه الشمال لبنتايج رايح يرفع العرضيه، لاعب انبي مصر ان بنتايج الكوره ما تترفعش عرضيه، يقتل عارف انت اللي هو ايه، يخلص على العرضيه، يخلص عليها ما قبل العرضيه، يعني قبل لما نبدا بقى وتوجع دماغنا وتعمل عرضيه ويطلع ناصر منسي يحطها ولا ايا كان يحط. احنا ليه نوجع دماغنا؟ ليه اصلا ترفع عرضيه؟ لاعب انبي يضغط على بنتايج ويحط رجله علشان بنتايج ما يرفعش العرضيه. عارف لو لعبت الاهلي بقى كان لاعب مثلا استلم ناحيه الشمال ايا كان هو مين، او لو احنا بنلعب الزمالك والكره اتلعبت ناحيه بنتايج ده كنا استنينا واللاعب راح له وهو بيتمشى وبنتايج عدل وظبط الكوره وعمل العرضيه كانه بيحطها بايده مش برجله واتحطت جوه منطقه الجزاء، وبعد كده حلها حلال بقى، نشوف بقى نطلعها بدماغنا، الشناوي يطلع يطلعها ولا شوبير، نشوف تدخل جون ولا مش هتدخل جون. ده الفرق بين لعيبه عندها روح ولعيبه كل غرضها او كل هدفها العزومات والخروجات واروح البس بدل مش عارف عندي. ده الفرق يا جماعه باللعيب كل تركيزه يعني عارف مركز مع المدرب بتاعه وعارف هو عايز ايه وعارف الطريقه اللي هيلعبوا بيها، وفريق تاني او لعيبه تانيه هي مش مركزه باي حاجه مش مركزه باي حاجه ليها علاقه بالكوره. سلام عليكم.